إن ما يجعل الكولومبي باربوسا سفاحا لن يكرره التاريخ ليس عدد ضحاياه ولا الطريقة التي كان يقتلهم بها، وإنما الفئة التي اختار أن تكون كافة ضحاياه منها، وهي فئة الأطفال، حيث ثبت أنه قد قام باغتصاب وقتل أكثر من 130 طفلة، كلهن لم يتوقعن أن يمتن بهذه الطريقة البشعة على يد هذا المجنون، والذي كانت نهايته خير دليل على ما يسمى بالعدل الإلهي. فمن هو باربوسا؟ ولماذا يعد سفاحا لن يكرره التاريخ؟ مرحبا، معكم أخوكم أيوب. مرحبا بكم في فيديو جديد على القناة، وشكر خاص على الدعم الرهيب في الفيديو السابق. وإذا كنت أول مرة تشاهد فيها فيديوهاتي فلا تتردد بالضغط على زر الاشتراك، وكذلك تفعيل زر الجرس كي يصلك تنبيه بأي فيديو جديد تم تنزيله. وإذا أعجبك هذا الفيديو فلا تبخل بالضغط على زر اللايك كنوع من التشجيع. أنصحك أن توقف الفيديو وأن تحضر لنفسك كأس قهوة أو شاي، لأن الموضوع اليوم سيكون شيق. يوم 22 يناير من سنة 1930 صرخ دانييل كامارغو باربوسا صرخته الأولى في هذه الحياة في حي فقير وبائس في كولومبيا. لم تشأ الأقدار أن يعايش أمه أو حتى معرفتها، فقد توفيت قبل أن يكمل عامه الأول. وكان والده مدمنا للكحول، لا تكاد الكأس تفارق يده، ولا يهمه شيء في هذه الحياة سوى توفر ثمن زجاجة أخرى. ذلك الرجل اللامبالي لم يتوانى لحظة عن تعنيف فلذة كبده دانييل، ولأن المصائب لا تأتي فرادى تزوج والد دانييل من امرأة أقل ما يقال عنها مختلة عقليا. كانت عاقرا وتحلم أن ترزق بابنه، وهذا الحلم المستحيل كان يزيدها جنونا وفقدانا للأمل. ولم تكن تجد طريقة للتعبير عن سخطها سوى بإيذاء الطفل دانييل. اعتاد سكان المنطقة على رؤية دانييل يلبس ملابس الفتيات مكرها، واعتاد أن يمشي بين ضحكات واستهزاء سكان تلك المنطقة، ولهذا بالضبط لم يكن له أي أصدقاء. تناوب الوالد وزوجته على تعذيب دانييل بشتى أساليب التعذيب الجسدية، ناهيك عن الأساليب النفسية، بل وصل الأمر أن جعلاه يجلس على الدبابيس. بالنسبة لوالد دانييل ليس تعليم وتثقيف ابنه بأمر ضروري، بل يجب عليه التركيز على أمر واحد فقط، وهو العمل وإحضار ثمن زجاجة مشروب الوالد. ترك دانييل المدرسة في سن مبكرة واتجه صوب سوق العمل لإعالة تلك الأسرة المفككة، والتي لا تستحق لقب الأسرة حتى. إجمالا لقد نشأ باربوسا نشأة لا يتمناها أي طفل، فيها ما فيها من تعذيب وتعنيف وحرمان، بالإضافة إلى الوحدة والانعزال، ناهيك عن اليتيم. وكل هذا سيدفع ثمنه المجتمع الذي سيحيط به أينما حل وارتحل. صدق أهل الاختصاص عندما وصفوا الأسرة بالخلية الأساسية لبناء المجتمع، وأن أي تفكك بالأسرة ستنمو تلك الخلية لتصبح سرطانا يفتك بذلك المجتمع. بالطبع لم يكن متوقعا بعد كل ما تعرض له باربوسا في طفولته أن يصبح شخصا نافعا، ولم يكن متوقعا كذلك ما وصل إليه الأمر فيما بعد طفولة قضاها بين والده السكير وزوجة أبيه المجنونة. ها هو دانييل يصل عامه 28 ويبدأ سجله الإجرامي بالقبض عليه بتهمة السرقة عام 1958 في بوغاتا الكولومبية، لكن سريعا ما خرج من السجن وارتبط بعلاقة عاطفية مع امرأة تكبره سنا ومنفصلة عن زوجها، ولديها طفلان تدعى سيرا. لكن لم تستمر العلاقة بينهما إلا لفترة قصيرة، لأنه تعرف بفتاة تماثله بالسن تدعى إسبيرانزا، هاما ببعضهما حبا، لكن اكتشف دانييل لاحقا أنها فاقدة لعذريتها، وهذا الأمر لا يليق له، ولهذا وجدت إسبيرانزا حلا يرضيهما معا، وكأنها تجسدت في صورة شيطان حينما حدثت باربوسا في هذا الوقت، حيث اقترحت عليه أن تحضر له في كل مرة فتاة صغيرة عذراء يقوم بمعاشرتها مقابل أن يظل عاشقا له. راقت هذه الفكرة دانييل وبدأ التنفيذ،
واستطاع اغتصاب 4 فتيات لم يتجاوزن 13 من عمرهن بمساعدة إسبيرانزا التي كانت تخدعهن وتستدرجهن للشقة وتخدرهن بحبوب منومة وتقدمهم كقربان لدانييل. وكما نعلم ليس في كل مرة تسلم الجرة. الفتاة الخامسة التي قام دانييل بالتعدي عليها وهي تحت التخدير اكتشفت الأمر وتم إيصاله للشرطة. تحركت الشرطة الكولومبية وألقت القبض عليه وشريكته وتم الحكم عليهما لمدة 3 سنوات. كان ذلك في عام 1996 حيث كان باربوسا يبلغ من العمر 39 سنة. إلا أن وقاحة دانييل وبرودة أعصابه وإعرابه عن شكره لقرار القاضي الرحيم استفز قاض آخر وأدرك أن دانييل ليس مرجو منه أي إصلاح، لذلك أعاد محاكمته وتم الحكم عليه ل8 سنوات. وبدل أن تصلحه أفسدته وزاد كرهه تجاه النساء. تم إطلاق سراحه بعد أن قضى محكوميته سنة 1973 وقصد بلاد السامبا البرازيل، وبمجرد وصوله قبضت عليه الشرطة البرازيلية لعدم امتلاكه أوراقا ثبوتية. عاد لموطنه كولومبيا وتحديدا إلى مدينة بارانكويلا وعمل فيها كبائع متجول لأجهزة التلفاز وعاد لتصرفاته السابقة. وبإحدى أيام شهر ماي من سنة 1974 خدع طفلة بعمر 9 واختطفها. تلك الدموع النقية التي انهمرت من عيناها لم تنهاه عن تجريدها من عذريتها وحياتها معه. بعد سجنه ل8 سنوات لن يعود لخطئه ويترك الضحية حية، بل أصبح يغتصب ويقتل، لكنه ولحظة غياب للعقل ترك أحد أجهزة التلفزيون في مسرح الجريمة. تزامنا مع مرور أحد أفراد الشرطة لم يرقه منظر دانييل فتبعه حتى وصل مسرح الجريمة، وهم دانييل بحمل التلفاز ففاجأه الشرطي وقبض عليه. تم التحقيق معه فاعترف باغتصابه وقتله للفتاة وتم الحكم عليه لمدة 30 سنة بسجن جورجونا. مع أن دانييل اغتصب وقتل أكثر من 80 طفلة في ذلك الوقت إلا أنه لم يثبت عليه إلا تلك الجريمة. ولمن لا يعرف سجن جورجونا فهو سجن كولومبي شديد الحراسة يقع في جزيرة بركانية صغيرة تحيط بها التيارات السريعة والقوية وأسماك القرش الضارية. ببساطة الفرار من ذلك السجن أمر شبه مستحيل، لكن المستحيل ليس موجودا في قاموس دانييل. أمضى ذلك الوحش من محكوميته 10 سنوات يدرس فيها المنطقة وجغرافيتها ويلهث وراء الخلاص من ذلك السجن المحصن، إلى أن أتت تلك اللحظة وأصبح حلمه حقيقة وأتيحت له فرصة للهروب وأحسن استغلالها، ويا ليته لم يستغلها. سجن جورجونا أقسى وأشهر سجون أمريكا. الكثير من السجناء كانوا يموتون هنا ولم ينجح أحدا بالفرار من الجزيرة باستثناء باربوسا. وتم إغلاق السجن نهائيا سنة 1984 فقد هرب عبر قارب متهالك قام أحدهم بالاستغناء عنه. لم تكلف السلطة الكولومبية نفسها بالبحث بجدية عنه فأعلنوا وفاته، وصدرت صحف اليوم التالي معنونة بأسماك القرش تلتهم الوحش. استمر دانييل بالتجديف لمدة 3 أيام حتى لمح يابسة أحد الشواطئ البرازيلية، وبقي يتنقل بالقارة اللاتينية حتى وصل مدينة كيتو بالإكوادور، وكأن تلك الدولة ينقصها مجرمين. الإكوادور عزيزي المشاهد دولة بها منسوب جريمة مرتفع بشكل محير بالرغم من قلة عدد سكانها مقارنة بالدول اللاتينية، إلا أن كثرة جرائم القتل بها أمر روتيني، حتى خبراء سياحة يحذرون أي شخص ينوي السفر إليها بعدم التجوال بعد غروب الشمس لأنك ستكون الضحية التالية. بالعودة إلى دانييل، وكما أسلفت سابقا كان الله في عون المجتمع الذي سيحل به، وبالفعل أقل من أسبوعان على مكوثه بالإكوادور، وبالتحديد بتاريخ 18 ديسمبر من سنة 1984 قام باختطاف طفلة ب9 من عمرها، وفعل ما يفعله كل مرة من اغتصاب وقتل. باليوم التالي تم اختفاء طفلة ب10، وتتوالى الاختفاءات حتى أصبحت المدينة كأنها تفنى من الأطفال، والشرطة الإكوادورية بلا حول لها ولا قوة، سفاح حر طليق. والجثث التي يتم إيجادها لم تكن تسعف المحققين بأي دليل، فكان يخنق الضحية ويقوم بتغطية جسدها بعدد من الطعنات، فيتعذر على الطبيب الشرعي أن يعرف
يعرف سبب الوفاة إذا كان من الطعنات أم أن الضحية قادت خنقه. في الحقيقة لم يكن دانييل ذو بنية قوية أو جسد ضخم، فقد كان رجلا بأواخر الخمسينات وهزيلا للغاية، وطوله لم يتعدى 1.65 سنتيمتر. رؤيته كانت تجعل الأعين دامئة من حاله. كان قاتل سيكوباتي بكل ما تحمله الكلمة من معنى. تراه يحمل الكتب الدينية ويدعو للصلاح ويداعب الأطفال ويعطف عنهم. كل تلك المشاهدات كانت تبعد الشبهات عنه. كواياكيل، كيتو، أمباتو، ماتشالا، نوبول، كيفيدو، كل تلك الأماكن كانت تشهد الاختطافات ووجود جثث أخرى كان يخفيها، والسلطات الأمنية دون أي فائدة ترجى. الأمر المحزن أن معظم الطفلات اللواتي كان يخدعهن كن يذهبن معه من أجل الحصول على قطعة حلوى، ولا يدرين ما سيحصل بهن. الجوع كافر والفقر أساس كل علة. عزيزي المشاهد، معظم السفاحين نشأوا فقراء معدمين، وأكثر ضحاياهم كحالهم، فقد كان يرتدي عدة ملابس فوق بعضها. حين تتلطخ طبقة بالدماء يخلعها ويتخلص منها، وكان يغسل يداه مما علق عليهما من دماء بالتبول عليهما. بعد أن فشلت السلطة المحلية ذات الأداء الهزيل بالعثور على أي خيط يدلهم على دانييل، أتى الآن دور الشرطة الدولية الانتربول، والمعروفة بكفاءتها العالية. وبتاريخ 26 فبراير من عام 1986، وبعد أن اغتصب طفلة بالتاسعة تدعى إليزابيث وقتلها وأخفى معالم الجريمة، هم بمغادرة المكان. قامت إحدى دوريات الانتربول برؤيته، ولم يكن شكله يوحي بالراحة بالنسبة لهم، فأوقفوه وفتشوه. وبعد فتحهم لحقيبة السفر التي كانت بحوزته، وجدوا فيها ثيابا ملطخة بالدماء تعود لطفلة، فأدركوا أنهم أمام غريمهم. لم يتعبوا كثيرا في التحقيق معه، فبمجرد وصوله لمكان التحقيق اعترف بكل شيء حتى أبسط التفاصيل. بلغ عدد الطفلات التي اغتصبهن وقتلهن دانييل أكثر من 72 طفلة تحت 13. كان وقحا للغاية أثناء التحقيق ويستهزئ بالمحققين، وأجوبته تتبعها تعليقات هزيلة ساخرة. ها هو دانييل يجلس بالمحكمة منتظرا النطق بالحكم عليه، ونظرات أهالي المغدورات تطارده كأنهم يريدون تقطيعه إربا قبل الحكم. دخل القضاة والمحلفون القاعة وأحضروا كل تفاصيل القضية وكل ما يتعلق بها وأماكن دفن ضحاياه. الآن تلك اللحظة المنشودة، نطق الحكم وأنزل بدانييل أشد عقوبة. عزيزي المشاهد، أنا متأكد عندما سمعت هذه الكلمة ظننت أن الحكم سيكون الإعدام، وإذا كنت متشائم ستظن أنه السجن المؤبد. لكن أولئك القضاة خيبوا ظننا وحكموا عليه بالسجن لمدة 16 سنة. هذه العقيبة هي أقصى عقوبة بالإكوادور حتى الآن، بعدا لهكذا قانون ينصر القاتل عن الضحية. أكثر من 80 طفل تم اغتصابهن وقتلهن ويتم الحكم عليه بمدة 16 سنة. يا لها من عقوبة لا تستحق وضع محام أو استئناف أو حتى استرحام. لقد ضحك دانييل كثيرا على هذا الحكم. بدل أن ينام في الحدائق العامة بلا طعام، أصبح له الآن مأوى و3 وجبات. السجن كان عبارة عن فندق بالنسبة له، وقد وضعوا حماية خاصة له خوفا من محاولات الانتقام. دانييل الذي طغى وأفسد وقتل استمر في سخريته من ذلك الحكم، وأعرب عن فرحه لأنه أصبح مشهورا، بل وصلت به الحقارة أكثر من ذلك عندما أتى أحد الصحفيين ينوي عمل مقابلة معه، فطلب مبلغا ضخما من المال يفوق 50,000 دولار مقابل التحدث عن جرائمه للصحافة. دانييل كان ينتظر أن يفرج عنه بعد عدة سنوات ويخرج عجوزا ببدايات السبعينات ويكمل ما تبقى له من عمره كما يشاء. لكن هيهات، إذا أخطأ قاضي الأرض فهناك قاضي السماء. العدالة سوف تظهر والحق سوف يعود لأصحابه ما دام الله موجود. وفي يوم 13 نوفمبر من سنة 1994، وبينما كان يجلس دانييل في زنزانته مطأطئا رأسه، فوجئ بيد تمتد فوق رأسه وتمنعه من رفعه. كانت تلك يد لويس نارفيز ابن عم أحد ضحاياه،
والذي تسلل إلى السجن ليثأر لابنة عمه. إن وقت الانتقام قد حان. هذه الجملة التي قالها لويس قبل أن يمطر جسد دانييل بالطعنات ويجعله يشرب من نفس الكأس التي سقى بها ضحاياه، وقام بقطع رأسه ليجد الحراس في اليوم التالي جسد دانييل من دون رأس، لتكون هذه نهاية باربوسا السفاح الذي لن يكرره التاريخ. 64 عاما هي حياة دانييل، بدأها مشردا فقيرا معذبا وأنهاها بنفس الطريقة، إلا أن بدايته فرضت عليه، أما نهايته فقد صنعها بيده. اغتصب وقتل أكثر من 130 طفلة من دون رحمة، فاستحق تلك النهاية. الثأر ليس إلا جريمة لا تبرر، لكن حين لا يوجد قانون رادع ستجد الثأر بديلا للقانون.